هلو يا حلوين، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم الطبخة هي حتكون شاورما بالفرن. رح نعمل سيخ شاورما بالبيت. حقلب انا ابو عبدو السوري للشاورما. مين ابو عبدو؟ ما تسألوني، مو دعاية لاني ما بعرف، بس طلع الاسم هيك براسي. المهم لهالوصفة بدنا صدور دجاج، انا قطعتهم شرايح رفيعة. هلا بفرجيكم. اوكي، فيكم تجيبوا اي صدور دجاج مفرزة او فريش. انا جبت المفرزة، دوبت طبعا عنا التلج، وقطعتهم شرايح رفيعة. اوكي، للتتبيلة للدجاج بدنا لبن. اوكي، اي لبن انتو بتحبوه بتفضلوه. خل ابيض، خل تفاح، الخل اللي انتو بتحبوه. تمام. البهارات عندي بدنا ملح وفلفل وكزبرة ناعمة. في عندي بهارات شاورما، هاي بتجي جاهزة، انتو فيكن تجيبوها من عند محل البهارات. كاري، مسحوق الثوم garlic باودر، بابريكا، مسحوق الزنجبيل او جينجر باودر، زيت. بدي بطاطاية اعملها قاعدة. اوكي، وبدنا نلفها بسلوفانة، فانا نقيت هاي البطاطاية. فيكن تنقوا بطاطاية اكبر اصغر، بتقصوها مشان تعمل قاعدة. اوكي، بندورة وبصل وفلفل، وانا مقطع بطاطا مشان اقليها. زيت ودبس بندورة. اوكي، بدنا كمان سياخ خشب منقوعين بالمي مشان ما يحترقوا بالفرن. انا اوريدي نقعتهم. طيب هلا للتتبيل رح افتح الكيس. تمام، جواته دجاج مقطع شرايح. اوكي، بقلب الكيس نفسه، مشان انا طبعا بحب قلل وسخ وجلي، رح احط ملح وفلفل، الكزبرة. اوكي، هاي مسحوق الثوم، عندي مجنن فمضطرة اعمله هيك. تمام، مسحوق الزنجبيل، يعني فيكم تحسبوه معلقة من كل شغلة، من كل نوع بهارات. هاي الكاري معلقة صغيرة، والبابريكا على حسب انتو. طبعا اللي بدنا نكتر منه بهارات الشاورما. معلقة كبيرة. اوكي، خل معلقتين كبار، صلصة البندورة او رد البندورة او معجون البندورة معلقة كبيرة او معلقة ونص، ومعلقتين او 3 لبن، او لكم 4. تمام، ومنحط زيت معلقة كبيرة او معلقتين. هلا بنسكر الكيس. بنحرك.
كيس نتأكد إنه كله يتخلط. تمام. يفضل هاي تعملوها قبل بيوم أو 4 ساعات اتليست تضل الخلطة فيهم. تمام. شوفوا الشرايح عندي كيف هيك رقيقة وصغيرة، شايفين؟ تمام. انا حاتركهم على جنب شوي، شي مثل ما قلت لكم لازم يضلوا شي 4 ساعات او من قبل بيوم، واذا ما لحقتوا عادي يعني مثلي مو مشكلة. انا ما حطيتهم قبل 4 ساعات، يعني هلا انا عم طبق قدامكم، فحخليهم بس شوي لبين ما يتشربوا مع بعض ونشتغل فيهم. اوكي. هلا بزبدية رح اخلط معلقة لبن كبيرة، ومعلقة دبس بندورة كمان كبيرة، ورح رش عليهم من بهارات الشاورما. رح اخلطهم مع بعض. ورشة ملح، تمام. هجيب صينية بدي احط فيها سيخ شاورما وبحط خبزة. رح خلي الوجه المفلطح المالس من فوق، ورح ادهن الخبزة بالخلطة. هاي الستاب فيكم انتو تختصروها، تمام، بس انا حابة اني احط خبزة تحت وادهنها. طبعا حقدم جنبها بطاطا مقلية، فحبلش بالقلي هلا. البطاطا عندي كمية وحتاخد معي وقت. تمام. هلا بجيب البطاطاية اللي انا بدي اعملها قاعدة وبحطها بسلوفانة وبلفها. اوكي. هاي بحطيناها، وبجيب سيخين وبدخل أول سيخ بشكل يكون ستريت عندي. اوكي. فيني استخدم الراس لأفتح بعدين اقلبه، لأنه بدي الراس مشان الدجاج. تمام. هاي صاروا عندي. حطهم هلا بالصينية وحبلش شكشك الدجاج. تمام. اذا حاسين انه بدكم دعم كمان حطوا سيخ ثالث. بهالطريقة هاي. تمام. هاي الدعم صار عندي اكتر. هلا بجيب الدجاج وببلش شكشكه.
تمام. نتأكد انه ثابت، هو شوي يمكن يميل، فبنرصهم لتحت. هلا بنحط، هي اصعب شي البصلة. بصلة صيت بندوراية ل4 كمان نحطهم من الوسط. اوكي، هاي قرن فلفلة للي بحب. اوكي، وبهالشكل صارت جاهزة عنا لتدخل على الفرن. هاي قرن الفلفلة فوق بين معكم. اوكي، هلا الخبزة مشان كل شي نزل منها ينزل بقلب على الخبزة تطلع مسقسة طيبة. طيب هلا انا حطيت الصينية الكبيرة، حطيت الصينية الصغيرة بقلب صينية اكبر منها، وحابة الصينية الكبيرة مي مشان تستوي معي الشاورما على بخار المي كمان تطلع جوسي. وشغلت بهالأثناء الفرن. تمام، حاجة مي بعتقد. وهلأ بدنا ندخلها على الفرن. طبعا الفرن فضيته كله بس ضل الرف التحتاني، هحاول فرجيكم اياها. طيب هلأ هي ما كتير حتبين، هيك شكلها بقلب الفرن. تمام، انحطت كلياتها. اوكي، وهلأ بندعيلها يا رب ما توقع وتخجلني. شو اسمه، عين الله ترعاك سيخ شاورما. انا طفيت من فوق، شغلت بس من تحت لانه كتير عالي عندي السيخ، يعني لاقي فيه من فوق الفرن، فمن تحت بس. وبعدين بوافيكم بكل جديد. يلا يا جماعة، هاي الأكلة صارت جاهزة مستوية وجوسي جوسي قد ما لكم جوسي وأكتر. والطعمة رهيبة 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 رهيبة، ما فيني يعني لكم إنه أطيب من شاورما برا. أوكي، هلا هي أخذت عندي بالفرن الظريف أخذت 1.5 ساعة لاستووا. وطبعا مثل ما شايفين ورا حطينا سندة لأنه لبكتنا شوي، فأنتوا كبروا حبة البطاطا، كبروها أو حطوا حبتين فوق بعض، ما بعرف. المهم هاي الشاورما صارت جاهزة عنا، بتشهي. اوكي، انا اول شي شغلتها ابو نص ساعة من تحت بس، بعدين ساعة من تحت وفوق. اذا ملاحظين شلت الفلفلة طبعا احترقت، وشوي من البصل الطبقة الخارجية شلتها، بس الباقي ولا اروع. اوكي، وهي البطاطا المقلية كمان عندي جاهزة، واعملوها ودوقوها واكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم. الطعمة رهيبة رهيبة طيبة كتير، بتجنن وبتشهي. وبتسلم الأيادي. ديروا بالكم على حالكم. باي.